السلام عليكم. Donc في هذا الفيديو غادي نشوفوا la déterminisation ديال un automate non déterministe, mais هاد المره avec epsilon transitions. Donc كما كتشوفوا هنا راه déjà كاينين les epsilons. Donc باش نديرو la déterminisation ديال هاد l'automate خصنا نحيدو هاد les epsilons. الطريقه بحالها بحال بالنسبه ل l'automate non déterministe sans epsilon transitions، نفس الطريقه عفوا، غير في هاد الحاله خصنا نحيدو les epsilons. Donc غادي نديرو نفس القضيه، نديرو داك الطابلو. هنا كنديرو les alphabets اللي كاينين. هنا عندنا 0 و 1 و ابسيلون، ولكن ابسيلون ما كنديروش، كنديرو غير 0 و 1. 0 a، نديرو 0، نديرو petit a، epsilon ما كنكتبوش. نفس الطريقه عاوتاني، كنجيو مثلا كنبداو état الاولى كنسميوه A، كنحطو هي l'état initial. L'état initial هي 0, donc A كتساوي 0 وكنبداو. هانتوما غادي تشوفوا فرق بيناتهم. 0 0 par petit par 0 ما كايناش، هانتا 0 عندنا غير 1, donc ما كايناش 0، نديرو l'ensemble vide. و 0 ب A فين كتدينا؟ كتدينا الواحد. هانتوما حضروا معايا، 0 ب A كتدينا الواحد وفي نفس الوقت كتدينا الجوج. علاش؟ حيت عندنا 0، الى شفتو هانتا 0 كدير A و A avec epsilon راه هي A. خصكم تكونوا عارفين بلي A epsilon راه هي A، epsilon حدا A هي A، concaténation ديال جوج هي A، هي نفسها A، و A epsilon A راه هي A A. Donc بحال الا قلتي ابسيلون مع شي حاجه، ديك ابسيلون كطير. Donc حنا بغينا دابا 0 ب A فين كتدينا؟ عندنا 0 ب A، هادي باينه، 0 ب A هي واحد الاولى، ولكن كاينه هادي، كاين A epsilon، قلنا A epsilon هي A. Donc بحال قلتي ب 0 ب A غتديك ال 4, donc نديرو virgule 4. و كاين عاوتاني دوز من هنا، كاين A و ابسيلون عاوتاني هي A, donc ناخدو جوج حتى هي. Donc صافي، هادو هما اللي كاينين. كاين غير هادي A epsilon، ما نقدروش نزيدو A حيت تولي A A، حنا بغينا غير A، وما نقدروش نزيدو هادي تولي، حيت تولي A 0. A epsilon 0 هي A 0، ما نقدروش ناخدوها. وهنا اصلا ما كاينش منين ندوزو، وهنا حدا هنايا. Donc كاين غير كاين donc ركزوا معايا مزيان، كاين 0 ب A غتديك ل 1 او لا غتديك ل4 ب A epsilon، حيت قلنا A epsilon هي A، او لا غتديك الجوج حيت A epsilon هي A وكتديك الجوج. Donc كاين واحد وال 4 وجوج. Donc تزاد عندنا واحد l'état هنا هي 1 4 2، نسموها B. نقدرو نبدلو الترتيب، 1 4 2، نديرو 1 2 4. Donc نبداو 1 ب 0، ها هي 1. 1 ب 0 فين غتدينا؟ كاينه هادي، ها هي ابسيلون وعاد 0 راه هي 0، حيت قلنا ابسيلون مع شي حاجه راه هي ديك الحاجه، donc epsilon 0 راه هي 0. حنا دابا بغينا transition ديال 1 ب 0. Transition 1 ب 0، كاين epsilon 0, donc اش دينا؟ Donc هي 3، وكاين ابسيلون 0 epsilon كتبقى عاوتاني هي 0, donc كتعطينا حتى ال 4. و شنو كاين مازال؟ كاين epsilon 0 epsilon, donc هي 2. Donc كما كتلاحظوا، لاحظوا مزيان، ديما كنبداو من 1 حيت 1 هي اللي كنتريتيوها في الحاله. Donc ديما كنبداو من 1، كنشوفو كاع les cas ديال 0. كاين epsilon 0, donc كتعطينا 3، كاين epsilon 0 epsilon, donc هي 4، وكاين epsilon 0 epsilon هي جوج. Donc كنظن هادشي اللي كاين، هادشي اللي كاين بالنسبه ل 0. ندوز ما تريتيناش deux، عفوا، تريتيناش deux، خصنا ندوزو ل 2 بعدا. 2 هي هادي، خصنا نشوفو ال transition ديالها ب 0. 2 ب 0 تعطينا 3، déjà كتبناها، اولا كاين 0 ابسيلون هي ال 4، déjà كتبناها، اولا 0 ابسيلون هنايا هي 2، راه هي déjà كاينه. Donc صافي، ما زادنا والو. ال 4 حتى هي، ال 4 اصلا ما فيها حتى transition، عفوا، ال 4 اصلا ما فيها حتى transition, donc ما غتنفعنا بوالو. ندوزو ل petit a. Donc 1، نعاودو 1 petit a فين غتدينا؟ ها هي 1 petit a، كاين ابسيلون. A اللي هي A، donc كتدينا 3. وكاين epsilon A epsilon هي 2، وكاين epsilon A epsilon لتحت هي، donc كتعطينا 4. Donc هادشي اللي كاين، هادو هما اللي كاينين. Donc 3 2 4. Donc تزادتنا واحد l'état اللي هي 2 3 4 ولا 3 4، المهم ماشي مشكل الترتيب. Donc 2 3 4، نفس الحاجة، 2 ب 0، 2 ب 0 كتدينا soit 3، ها هي هادي 0 نيشان 3، soit 0 epsilon donc هي 2، soit 0 epsilon هكا donc هي 4. Donc 2 3 4، 2 3 4. بالنسبة ل 3 دابا، 3 3 ب 0 فين غتدينا؟ ها هي 3 ب 0 غتدينا soit ها هي كاين epsilon 0 donc هي 3، déjà كتبناها. كاين donc 0 ضروري خصو يكون داخل، خصو يكون هاد ال zéro اللي كنقلبو عليه مع des epsilons. شحال ما كثرنا من les epsilons ماشي مشكل، حيت كيبقى ديما epsilon epsilon مع اي حاجه، كتبقى ديما ديك الحاجه. المهم هو ما ندخلوش شي alphabet اخر من غير ابسيلون. خصنا نديرو مثلا كاين epsilon 0 وكاين، donc اش دينا؟ 3، كتبناها. كاين epsilon 0 epsilon اش دينا؟ 4، déjà كتبناها. صافي، هادو هما اللي كاينين. وبالنسبه ل 4، 4 قلنا ما عندهاش اصلا des transitions، donc ما نفعنا بوالو. ندوزو ل petit a 2. Petit a 2، petit a غتدينا 3، اولا كاين a epsilon donc 4، وكاين a epsilon donc 2. Donc 2 3 4، 2 3 4. نشوفو دابا 3، 3 petit a كاين epsilon a donc هي 3، déjà كتبناها، وكاين epsilon a epsilon هي 4، donc هي 4 déjà كاينه حتى هي، وكاين كاع epsilon a epsilon هي 2، باش دينا 2، déjà حتى هي كتبناها. Donc هنا نكونو سالينا، حيت 2 3 4 déjà traitيناها، donc هنا غنساليو. ماشي باش نرسمو l'automate. هاد عندنا l'état A وعندنا l'état B وعندنا l'état C. بالنسبة l'état initial هي ال zéro، وال zéro عندنا هي A، donc A هي l'état initial. بالنسبة l'état final عندنا هي ال quatre، كانت عندنا هي ال quatre، donc l'état final الجديدة تكون هي كاع les états اللي فيهم quatre. هنا كاين quatre هنا و quatre هنا، donc كاين B و C، donc B و C بجوجهم des états finaux. Donc ندوزو les transitions. A ب zéro اش دير؟ L'ensemble vide، donc ما ندير والو. A petit a اش دير؟ A 1 4 2 ولا 1 2 4، 1 2 4 هي B، donc A غتدير ال B باش petit a. Donc ندوزو ل B. B ب zéro اش دير؟ 2 3 4 ولا 4 4 3 4 2، ماشي مشكل، donc هي C. Donc B غتدينا C باش ب zéro، و B غتدينا 2 3 4 اللي هي C عاوتاني ب A. Donc نديرو 0,1 ماشي. Donc ندوزو C. C ب zéro غتدينا 2 3 4 هي نفسها، وبنفس عاوتاني غتدينا ال A، 2 3 4 هي C، donc كتدينا ب A، donc 0 A. Donc B ب 0 A كتدير C، و C ب 0 ب A كتدير C. Donc هنا نكونو درنا la déterminisation ديال هاد l'automate. Donc كما كتلاحظوا دابا راه مبقاوش عندنا les epsilons، وما كاينش شي état اللي كيخرجوا منها جوج ديال les transitions بنفس l'alphabet. كما كتشوف، A كيخرج منها غير a petit a، و B كيخرج 0 a، ما كاينش شي حاجه مدوبله، و C حتى هي كاين غير 0 a. Donc شكرا على تتبعكم، الى حلقه جايه ان شاء الله.